الهدف الرئيسي من هذا النشاط هو رفع الحرج عن إخواننا وإبراز القيمة الاجتماعية لسكان بلدية أولاد دراج في أنهم سكان مضيافين و يعني بيت كرم وضيافة. وحقيقة كذلك هي فسكان أولاد دراج لما افتتحنا المشروع احتضنوه واستقبلوه يعني وساهموا بقوة في إنجاحه. استقبلتها جمعية الإرشاد والإصلاح هنا في مدينة ولد دراج على أحسن وأكمل وجه. بارك الله فيهم ويعطيهم الصحة على كل حال. لقينا ترحب يعني ما شاء الله، وهذا الجمعية تنشط يعني في هذا المجال هذا 100%. ويعني احنا كطلبة يعني بحكم البعد ساعدتنا هذه الظروف في التحضير الجماعي، ومشكورين، ونطلب من السلطات المحلية يعني تخزن هذه الجمعية